طاجين بالسفرجل، الزبيب والبصله معسله، واحد البنه، واحد البنه، وطايب على الفاخر على الجمر، شي حاجة ولا اروع. زيدوا البصيله، زويته بلديه، وكما تلاحظون ايوا غادي نشدوا واحد شوية ديال المليجات، ها هما، وغادي نحطوهم هكا. نبداو نقليو هادشي بشوية. سمعوا ليا الطويجين كي تيبقبق. اللحيمه بدات تتقلى دابا، نقلبوها الجهة الاخرى. ايوا كثير المليحه، نملحو اللحيمه هكا، ابزار، الخرقوم البلدي، كنجبد ندير واحد شوية القزبر والمعدنوس في الربيع. ايوا نحركو شوية دابا هادشي، ريكه خفيفة قبل ما غنرويو، وغادي نحطوها هكا نستفوها رونديل، وهنا غنرويو واحد شوية. قبل ما غنسدو على الطويجين ونخليوه يبقبق ويطيب على خاطرو. دابا غادي نزيدو الزبيب اللي رقدناه هكا في الماء، نديروه هكا في الوسط قبل ما غنسدو على الطويجين. هكا السفرجل نشدو ونقطعوه على 4، كاسرونه، الماء، الغيزه نتاع الملحة، شوية نتاع الزهر، 2 معالق ديال السكر، ومعلقة نتاع القرفه، وغادي نديروه هكا ونخليه يطيب. une fois تنحس به طاب كنحيد داك الماء وكنزيد عليه شوية الزبدة، عويد القرفه والسكر عاوتاني، وتنخليه يتعسل. هذيك الزبدة راه دغيا كيوجد هكا، ما كاملاش 4 دقائق تيتعسل معاكم هكا. الليل راه ظلام كما كتعرفوا الاخوان، البرد هذا تيظلام الليل بكري. نجيو نطلعوا على الطويجين ديالنا راه واجد وحاضر ناضر، ها هو راه طايب. نجيبكم للضو دابا شوية هكا، ها هو راه واجد. غادي نزيد له داك السفرجل اللي عسلناه، ثقوا بيا جا واحد الطويجين ولا اروع. graines de chia غنديرها في ال décoration، تقدروا ديروا الزنجلان ولا اللوز اللي بغيتو. وراه هذا هو الطويجين ديالنا sucré salé، كيجي بنين اضرب. تهلاو يا ودوزو بخير، والسلام عليكم.